السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ مرحبا بكم في vlog جديد. المهم ما تمشيوش على الروينه، نمشيو دابا نفطرو، مازال ما نعسناش. امشي نتقدى شي لعيبات ونرجع نصايب فطوري وغنعس، ومن بعد غنبدا الصباح ديك الساعة ان شاء الله. يلاه. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. المهم يلا وصلنا، جبنا المحصولات ديالنا، واحد 30 بيضه، الخضره، لتر الحليب و سباغيتي و les pâtes. المهم باش نقصيو صافي. المهم دابا غنمشي نقاد واحد الاومليت. جيت بنقلب المقله، جبت ديك اللعبة تاع السباق واش وقع، وكنت ما شفتيش هاد اللقطه، كنت الكاميرا ما قبل البناجي ما قبضنا اللقطه. السلام عليكم، يلا فقنا، نقادو مسائلنا ونبداو نهارنا. المهم نشوفو اليوم اش غندير. اليوم غنمشي نتريني على برا، غنضرب شي حصة ال barre fixe، نشوف شوية ال muscle up، غنطيب اللوبيا، غنقرا PyTorch و هادشي اللي كاين. اليوم غيكون حافل شوية، واخا يجي 5 يجي. المهم الشمس مجهده شوية، ولكن المهم الله يسهل. اش هاد ال plan؟ 3 ايام هاجي كديزا عليا، المهم كديزا عليا شوية ماشي هاجيك. و المهم الناس اللي شافوا ال reel في انستغرام تاع 5 دقائق يمكن لا تبدل، كنت تبدل ديك تبريكي ديك الدوامة ديال procrastination شي لعبه كيف هكاك. المهم المماطله و فهمتي، والله حرفيا 5 دقائق ممكن تنوض كيف بحال هكا. المهم قراتني الشمس، واحد قرب الشمس مجهده شوية، وناكل سميت هذا فقاس، ناكل فقاس ونضرب كاس الحليب. المهم حسنت فهمتي اللعبات كذا، ونمشي نترين ان شاء الله. المهم الليلة ننطلق، انتم معنا قرايه الماء غنتحركوا. يلا بسم الله. المهم غنمشي نشوفو خالتي حليمة تعتقنا في اللوبيا. المهم نشوفو هاد les étapes باش نقادو اللوبيا واللعيبات كدا. والله الا خالتي حليمة لا. المهم سيداتي سادتي، غير خصكم واحد البصيله مطيشه القويام، اللوبيا اللي رقدتها البارح قالت لي الوالدة، هاي اللوبيا اللي رقدت البارح قالت لي الوالدة وصافي مليحة، sauce tomate كذا. واهم حاجة هي خالتي حليمة، خالتي حليمة هي اللي غتوريك داكشي بالوقت كذا اللعيبات. عرفتي واحد ال plan كاع نقلبها نكويزيني، راه شغل البصله كاع ما كتشيا والو شحال. الدموع ما بقاوش يخرجوا كاع. المهم كثرت اللوبيا يمكن. شو ولكن شوف. حتى اليوم وغدا بعدو وتا كنتسالي، خصني نكثر القوام يمكن، ما عرفتش، ما فهمتش. ماني حطيت داكشي ديالي، هضرت مع الوالدة وغنزيد ديال القوام دابا ونحطها الطيب ان شاء الله. ما العملية تمت بنجاح، خصنا نجمع هذا الشيء هذا ونتلاقاو بعد داكشي. نيرة صاحبي اقسم بالله انا واعر. سالينو شو على لويين شو على والله حتى سالينا بالرب. المهم القزوس الملاح، واحد البراد تاع كتشيتو. اما نضربو القزوس. عرفتي جاتني واحد l'énergie من العدم اقسم بالله، ما عرفتش منين جات واحد l'énergie. تنقبض هادشي كامل وناكلو نضربو في طرف الخبز. المهم نكملو هادشي هذا. المهم قسينا ضربنا قسيس اللعيبات، غنطفي عاوتاني الضو و focus focus focus. المهم هما الدراري معنا في ديسكورد خدامين، حنا دابا شي 4 تقريبا. المهم الست الثانية ضربنا فيها 20 دقيقة وغنحيد هاد الرسوم هادو وغندوز لحاجة اخرى. واخيرا قاد شي دابا ال plan دابا. المهم تتقاد واحد المونجي تيديتيكتي لك هاد les points هادو، تيعزلهم، تيبين لك بان في هاد الاطار الازرق كاينين les points، سميتهم كاع زرقين وهنا حمرين. والموديل كي كان في الاول كان هكا، او حيت كان هذا كان linéaire. المهم مشيت تخربق هادشي ما عندك ما تشبه وصافي. عرفتي هادشي داك شي muscle. ها شوف دابا شنو وقع. شوف فاش نيكزيكوتي هاد اللعيبة كيغيوقع باك تقريبا ولا زوين، حيت ترينينا مزيان. قاري اثبت شوية ولا والو؟ كون نكذب عليك راه كاين sciences maths B. وسير وتنيز. سير وتنيز. الساطا ماشي لوقيتي هادي تاع الدوي على SVT اصاحبي، غدا امتحان خصك تكون ناس دابا. يلاه ساليت واحد الفيديو درت، المهم الناس تاع ال prépa درت لهم واحد الفيديو على les ressources وال mindset. المهم هضرت شوية في ال mindset وعطيتهم les ressources اللي خدمت بهم انايا وتمكنت باش نجيب المين. وهادشي اللي كاين، واصبح الحال عاوتاني كالعادة والحياة السعيدة.